وردت كلمة البحر في القرآن 43 مرة. البحر يعلمنا أن الله خالقنا، البحر يعلمنا أن نكون متواضعين، البحر يعلمنا أن نغوص في أعماق نفوسنا، البحر يعلمنا أن نغوص في أعماق التاريخ لنتعلم منه، البحر يعلمنا أن نذكر الله صباحا مساء، البحر يعلمنا كيف تزكية النفس، البحر يعلمنا كيف نعيش مع الآخرين، البحر يعلمنا كيف تصفو نفوسنا، البحر يعلمنا أن الحياة أعمق مما نعتقد وأكبر وأكثر تعقيدا مما نعتقد، البحر يعلمنا أن حب الله هو الأصل، البحر يعلمنا أن الخلق يجمعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.